والمسلمات، ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت حتى عادت الأمة وآبت إلى رشدها بعد شدة الأمة بموت نبي الأمة صلى الله عليه وسلم، فرضي الله عن أبي بكر وأرضاه. وهكذا فإن الإسلام يزن المرء بالميزان الحق بمعدنه الأصيل الذي يرتفع بارتفاع عقيدته ومبادئه وقيمه وأخلاقه. وإن حرية الإنسان تكون في كمال عبوديته لربه وأساس تفاضله عن غيره، إنما هو بالتقوى والإيمان والعمل الصالح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. اللهم ثقل موازيننا بالحسنات واجعلنا من المسارعين في الخيرات. وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات. إذا أخذ مضجعه من الليل يقول: بسم الله وضعت جنبي، اللهم اغفر لي ذنبي وأخسئ شيطاني وفك رهاني وثقل ميزاني واجعلني في النبي الأعلى.